بسم الله الرحمن الرحيم ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم واذكروه كما هداكم واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله وإن كنتم من قبله لمن الضالين وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباؤكم أو أشد ذكرا
آباؤكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول فمن الناس من يقول آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا ومنهم من يقول ربنا آتنا ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا أولئك لهم نصيب مما كسبوا أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب والله سريع الحساب والله سريع الحساب أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب